السلام عليكم الاخوان الاخوات، تبارك الله عليكم، نهاركم مبروك، فيديو جديد نهار جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا اليوم جيتكم بهاد الطويجين، يا سلام، واحد الريحة طالقها واعرة ما شهيتكم. طويجين بالكفته والباذنجان، والطريقة راها ساهله وساهله بزاف بزاف وسريعة. نتمنى تجربوها وتعجبكم وتخليوا لي واحد التعليق او واحد البصمة. شوفوا معايا كي جا واعرة البنات، وبلا ما بلا حتى نقطة ديال الماء. شوفوا الباذنجان كي كيجي، شوفوا المريقه ديالو، شوفوا كي خاطره وزوينه، وفيها البطاطا محكوكه اللي كتعطيها واحد اللذة واحد المذاق اللي جد رائع البنات بزاف بزاف. شوفوا معايا كي كيجي روعه البنات. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، الا عجبكم علاش لا واحد البصمة وواحد التعليق. بقاو معايا ما تمشيو فين. هنا كما كتشوفوا معايا عندي الكفتة مشرمله. بالنسبة للكفته تشرموله، البصله، العطريه اللي فيها الكمون، سكنجبير، الخرقوم والابزار وشوية د الملحة. عندي هنايا واحد البطاطا اللي حكيتها على هذا الشكل هذا، صدقوني كتجي زوينة بزاف بزاف هاد البطاطا هادي محكوكه مع المطيشه. هنايا عندي جوج حبات ديال المطيشه اللي حكيتهم. عندي هنايا الباذنجان او الزعلوك او البرانيه اللي قطعتها على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. انا قطعتها كما كتعرفوا الا تعطلتوا عليها كتكحل، من الاحسن البنات يعني ديروها تمتم. انايا مع كنوجد باش نصور، شوفوا كيفاش يعني راها طلقت الماء هنايا ولات كتكحل ليا. المهم ما علينا البنات. هنا عندي جوج ديال الثومه كبارين، جوج فصوص ديال الثوم، وعندي هنايا قزبر. بالنسبة للعطريه عندي التحميره، عندي الخرقوم، عندي شوية الكمون، عندي الملون الغذائي، عندي الملحة، شوية د الابزار. هنايا انا عندي هادي ديال الطاكوس، يمكن لكم ديروا في مقلاة ولا شي plancha اولا ديروا في هادي. انا غادي ندير في هادي. خصني هاد الباذنجان نشويه، ضروري ما نشويه عاد ونستعمل فيه الكفتة. هنا كندهن هاد ال plancha هادي، كندهنها هكا بالزيت باش غير شي شوية نتاع الزيت باش غادي ندير فيها الباذنجان، يعني ندهن من الفوق ومن التحت بزوج هكا. غادي ندير عليها باش تجي بسرعة. صدقوني في هذه البنات كتسربي، يعني ماشي بحال المقله كديريها على واحد الجهة وتقلبي، هذه لا كديريهم يعني كيطيبوا من الفوق والتحت، كتسدي عليهم كيطيبوا على جوج جهات. واللي ما عندوش يستعمل مقلاة ماشي مشكل، المهم كلشي كيقضي الغرض. هنايا غادي نسد عليهم هكا، وهنايا غادي نحل عليهم. ها نتوما شفتوا. المهم ما غاديش يطيبوا بزاف، كما كتعرفوا الباذنجان دغيا كيطيب، غير باش من ندير فيهم الكفتة يتشوروا ليا نطويهم ان هكا فاش نديرهم ما يتشورليش يكونوا قاصحين. المهم غادي يكملوا الطياب في الطاجين. حنا الغرض ديالنا هما يتلواو، نديروا فيهم الكفتة ويتلواو لينا في الكفتة. هنا غادي نزيد ندير اخرين. المهم البنات غادي نسالي هذا الشيء هذا ونرجع معكم. هنا كما كتشوفوا راني ساليتهم. دابا غادي ندوز للطاجين، ندير البطاطا والمطيشه باش نخليهم يتقلاو شي شوية، وندوز نصاوب نعمر هاد الباذنجان. هنا الطاجين راني كنت شعلت عليه راه سخون، غادي نخوي شوية نتاع الزيت، زيت العود او زيت لوسيور، زيت المائدة اللي عندكم متوفرة واللي مولفين كطيبوا بها. دابا غادي ندير الثومه. اول حاجة الثومه البنات غادي نديها ونجيبها شوية في الزيت هنايا، غير باش يتبدل لها غير شوية اللون، ما نخليهاش حتى تحرق باش ما تعطيناش واحد المذاق ديال الثومه محروقة. غادي غير واحد شي شوية وندوز ندير ليها المطيشه والبطاطا. هنا غادي نخوي عليها المطيشه وغادي نخوي عليها البطاطا. غادي ندير القزبر. وغادي ندير العطريه. غادي نخلطها البنات كما كتشوفوا معايا، وغادي نغطي عليها. بينما وجدت الباذنجان عمرته بالكفته، غادي تكون عندي هنا واجدة، غير نستف فيها الباذنجان ديالي ونخليه يطيب. هنايا غادي ندوز نعمر هاد الباذنجان. هانتوما البنات يمكن لكم ديروه يعني على شكل طويل او لا ديروه هكا كما كندير انايا. انا كندير هاد الطريقة هذه كتجي زوينة. ديروا له هكا وتبلعوه على هاد الشكل هذا هكا. ويمكن لكم كما قلت لكم ديروا، كاينين جوج طرق باش ديروهم. كاين اللي كيدير غير هكا وكيرولي هكا، وكما درتو له هو هذاك البنات. هاد الطريقة اللي كندير انا سهلة، بلا ما ديروا جوج خدمات تضليو عاد كديروا الكفتة وديروا يعني تعاودوا ديروها هنا. من الاحسن ديروا هاد الطريقة هذه، تسهل عليكم دغيا وتوجد دغيا. هنا غادي نستمر نساليهم ونرجع معكم. هنايا خوتي راني ساليتهم كما كتشوفوا معايا. دابا غادي ندوز نديرهم في الطاجين. هنا كما قلت لكم غنخليها تنزل شي شوية هكا طيب. ها هي واجدة دابا. غادي غير ندير فيها، ما غاديش ندير الماء البنات، غادي نخليها غير هكا ونقص عليها النار حتى القطة ديال الماء نديرها فيها. كما كتشوفوا معايا غادي ندير فيها هاد الباذنجان نستفو ونخليها ناقصه لها النار على المهل باش طيب وتجي هي هذيك. دابا غادي نستف الباذنجان. هنايا بعد ما استفتو كملت التستيفه، غادي ندير له شوية نتاع القزبر هكا من الفوق، وشوية ديال التحميره. غادي نلوح شوية نتاع التحميره، غير شوية، غير بين يديا هكا باش يعطينا واحد الديكور اللي زوينة البنات، واحد اللون وواحد المنظر يكون زوين هكا. كما كتشوفوا غير بين الاصبع ديالكم ديروه هكا. غادي نسد على الطاجين ونخليه يطيب ورجع معكم. هنا الطاجين راه عندي واجد، انا طفيت عليها البنات، صدقوني كيجي واحد الريحة كيطلقها هاد الطاجين هذا، واعرة زوينة بزاف بزاف. نتوما شوفوا معايا، ضروري ما تخليو شوية ديال المريقه. كما كتعرفوا الطاجين من بعد ما كطفيو عليه كيشرب. شوفوا ما درت فيه لا ما لا والو، شوفوا كي كيجي معلك، شوفوا كي خاطره المريقه ديالو، كيجي زوين بزاف بزاف. هانتوما خوتي كي جا شهوة منه. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، كنشكركم بزاف بزاف وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.